اه طبعا عشان ما ذاكرتش كتير. انا مفيش حاجه ما غشتهاش. بتغشش ليه؟ ايه عشان ما كنتش عارفه السؤال يعني ما ذاكرش. غشيت في الثانويه العامه وانت صغير؟ نجاح. انا دخلتش ثانويه عامه، انا تجاره. يا ما فيش حد ما بيغشش برشام بالظبط، وكنت بكتبه هنا وكنت بكتبه هنا وساعات كنت بكتبه على رجلي وبتاع. تفتكر بتغش ليه؟ عشان مش عارف حاجه، ما لازم اغش عشان انجح. امتحانات عشان احنا التعليم بتاعنا زفت وكل واحد ما بيستفادش بيه بحاجه، فده مش بيجذبه خالص. يعني انا كطالبه ما بحبش ان انا اذاكر ماده بكرهها. مفيش حد ما بيغشش عشان ما اكدبش. اصل انا لو حابه المنهج اللي انا بدرسه مش هغش اصلا، لان انا اصلا هبقى مذاكراه، لكن المنهج انا اصلا بكرهه هذاكره ليه؟ فطبيعي ممكن اتجه للغش في اسئله معينه. انا عن نفسي ما بعرفش اغش، ولما بغش بتقفش على طول. انا مره تقريبا غشيت في امتحان الدين واتقفشت ساعتها، بس ما حصلليش حاجه. ما غشت. ما اصلا مش بعرف اغش، يعني مش من النوع اللي انا اغش. انا السنوات اللي فاتت دي ما كنتش بغش خالص. اول مره السنه دي كان في اولى ثانوي ليا غشيت دين. اكيد. ايه عشان الدنيا تعدي وتمشي. عشان انجح. صح. تفتكر بنغش ليه؟ لا ما بغشش لما ببقى حاجه، يعني انا حاسه انا فاكراها بس نسيتها يعني. برضه في الاخر بنغش ليه؟ عشان انا هتضايق لو انا